سلام تعنا هابلنا كمال لهم كبراتن كبرانن ازي رارا ميديا ايم تفتاوي ميدياهم رارا زينان تنتانن وشتعدن وطان بستفلي قرصن تحستون جمير اللهم لمد مكتتالكمون دقفاتكمون اي فلينا نبل رارا ميديا طبابي مرة دحري سممع بريتوريا نسالساي غزي استناوحه غزياو ممحدار تግራይ بجنرال تادس ورده خمر رحمه وسان سعيبو بركت زبلو ريتوتاتن توهاون عزبلنا عمناي لومي ساعات زينانا بيمانه صقام بدغافن تقاومون زلعل زلو ريتوتات طمته خنغبرينا جنرال تادس تناوحل زلو زبن سلطان حدا عمت تخون زبن سلطان تادس بقيعو توديو ينابلو ابلعلي زقني وغنات غزيف قطع فطيرلهم زي مودا زبن سلطان مخنيات بمغبار كابستر اي حدشتي ناي بايتا لوطታት تحدم استفلاليا ورداتاتن كتماتاتن زغورو زلوا ناي ابيات مخر وسانتاتن تخون او وسانتاتهم تحتاتنس زيبلو ممحدار يا اخلنام استمرص منغستنا يملس زبلو يركبوم نابنت بعلت عيسران شعتن ورح شوعات تخلتشحن 18 نابتمرت بيت مخري وردا حايله ربعي زبن مبل حامشاي حصص غباي ابز سالط اللوان حزب تግራይ سرعات زفلطن سرعات استخل حزبن يو سلازي بمخنيات سممع بريتوريا حزب تግራይ نسلام كاب زلو صنع امنتن متكلن بحزبي استمرص منغستنا فريسو بغزياو منغستنت نلعلي 3 عامات نا تمرحمت يوم سبلم يخون مبر اب كندي بسممع وعلي بريتوريا استفرموا نطوتات زفصمو مالت بحق منغستي مسرت غزاتاو مريتنان تمزابلتنان زملسو ጽንተት ህዝብ ትግራይ በሰላህታ እናቀጸለ ይርከብ ጸላትና ህዝብ ድማ በተወሳኺ ዕጽዋና ተጋደደ በጀት ነዳዲ ናይ ካሽ ሕጽረት ክህሉ ብምግባር ህዝብ ትግራይ ክጸንታ ኣብ ከይዲ ስምምዕ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ዘፈጽም ስምምዕ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ናፍረስዎ ይርከቡ ክብል ይጠቅስ ስለዚ ንሕና ተጋሩ ከም ህዝቢ ክሳብ ንጠፍእ ስቂልና ክንርኢ ስለዘይብልና በህዝቢ ዝተመረጹ ቤት ምኽርን መንግስትን ናብ ንውር ስርሖም ክምለሱ ቤት ምኽር ወረዳ ሓይለ ራብዓይ ዘመን 50 ህጹጽ ጉባኤ ኣብዛሳልጦ ብሙሉእ ድምጽ ወሲኑሎ abadi sababa nistaqaba محدرا زلوم تقاوم وقاليهم تحتاتنت بزيبلو غزياو ممحدار اين مرحن لعلنت حزبي ببيت مخري يرغاغص دما يبل اتي بيت مخري نداغماي شمت بريزيدنت تادس ورده كاب زدغفو اكالات حدم محبراو ميديا نطف منقساس زلو معارج ود حزوم كافتو من نز شمت زي زدغفو اكالات حد خوينو ترخيبلهم ناي دغفو مخنيات دما 5 صعب يقمت حزب تግራይ زيم كم ايدو بكيناتن صعبيناتون استحسم حزون جيجا بسالو زي حاوي حزب يوم بولقي ون بت يبلعل تግራይ زورده مكرات هاسي ايم ولاكوا مريصنا زاتنا يوتو زي كونه زبصحنا غدات غن عميقيو زبل نتنطافي محبرا ميديا حزب تግራይ داغمنا كينات زئتوا مريحنت ايتدلن كبعلي جميرو مسلنا ربحنان بدبلوماسيا وحلنا زرغاغصلنا مريحنت ندلي نطلب بمبال تادس نزي خون حقوق خمزلو يغلص جنرال تادس ورده ابز حلف اوانات كم حزبي ناو كينات كينا اتوس تጻوتو غده تاريخ زيرسعو يزبل معارج كيناتن مترافن اب مسرتاوي ربحات تግራይ انكيتدرادرم ربحات تግራይ بزي كيناتن مرغغاص ازيلو علصعرنا غبر صنحيو بمبال دليتات كينات زبرعن عامت منبارو اقميطوم بتوسخ دما مرحنت بريزيدنت تادس ورده نحد عامت منوحو سلام تግራይ ابدلدل مسرت نخنص عدل زهب يمسبلم كله خمس فلطو جنرال تادس ابقال حزب تግራይ رؤرغده كابز تጻوتو جگان دق حزبي حديو بوليتيكانو تادران بقعتو بزملكتون كله زفلط حق يكبل ገለጸሞ جنرال تادسم قدم حزي زلو مرحنت وحات ماخلاي كوميتي زنبره عدمه نسنتو نقالس حزبي زوفي مخانو زفلطيو كبل ገሊጾም ስለዚ ድማም ስለዚ ግዜ መርሕነት جنرال تادس منوحون توحده تازركبا سلام كيتفرسن اب كيدي كتصنعن بسلامن بديبلوماسي ربحنا خنرغاغصن عدل سلازهب كله خدغفهم زلو ملእኽتي كحلف يدل خبل حزبي نتادس ملؤ لبك قبل يمحصن كاله ابزورا شمت تادس ورده املكيتو ريتو زهابه مذكر اباد انتخون مذكر ناي تادس ورده اب سلطان شد شوارح زاكل غزياوي منوحو وبحات كاب قدمي حد ورح جميران تادس ورده كاب حجو كاب سلطان كاورد الى امانيل تكياتو المنبرا ززنقع حق يكونن زبل مذكر حدا كونسل ديو غلطات مصوعتو بن جنرال صادقان زمرح ودباتون زتحوسو اخب كاب علامه انتي كم زنبرن مغماتو زطفاكم يمسلنن بمبال مسزي ناي حزي بريزيدنتነት متأسار كم زنبرو ابريهم منبر سلاما عارف كا سلطان كان هوحات ركب يلوم حاوس شمغلنا زمسل منقسقاس جميرو منبارهم كرسع يولن زبله اتنطاف محبرا ميديا كله تواريدو مستودئ منبر سلاما لومين ابتادسه تمريسوم كيدوم بجخا كافتا 6 ورحي كيتحل
ክሕልፍ ዝዓይነት ሽምግልና ተትጅምሩ ጽቡቕ ይመስለኒ ካብ ብጋንኡ ብምባል እቲ ሃይማኖታዊ ውዳበ ንዕቀባ ስልጣን ህወሓት ዘለዎም ትጉህነት አብሪሁም እቲ ቀፂሉ ዝመጽእ ምዕራፍ ፖለቲካ ትግራይ እንታይ ምዃኑ ምግማት ከቢድ እውን እንተኾነ ናይ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ምዕራፍ ግን ብናይ ክልቲኦም ፈረምቲ ናይ ተናጸል ውሳነን ትግባርን ብዕሊ ሎሚ ተዓጽሎ ይመስል ክብል ንሽመት ፕሬዝደንት ታደሰ ወረደ መልኪቱ ዝጸሓፈ ድማ ወናኒ ሮማናት ኦንላይን ሸዊት ውዳሰ እዩ حزونت حدش معرف زمتن حدش متعراي جبر عقم تجارون تجراين زئكب هزبي بملأت زسات فلون عرسو بعرسو زم حدرولون هزباو حدنتنا بوليتيكاوي ايجنسينا كبرنا لبرجنا زملسن حدا حبراو غزياو سمر ماخل مالت منغستنت يمسرت وني بالشويت مخنيات تقمت دمام اتي زمصنايو منغدي كابزن العلي كوسدنا اي خئلن يو زبلام ترير تقامي تادسن دقافه وحاتنا بومبر حدا كنف بايتونا زخونه كيدانا امنم كالو نزناي تادس ورده شمت مخنيات غيروم كابريتو ام بصحف زقمط وغنات حدايم تادس علامو عوت يلو زجمر صحف كيدانم تمالي نحلافيو اب زقربو صبصاب A++ يتواهبو اب زلخا يقصل تبايلو نعنبرن حلافي ودعا انتاي دخا غديلو يو مستلمي ابيوكو تلمي مسناي تادس فصاصما كركلو زوص يولن زبل كيدانم مريت يخون تفناقلتي كيملس غيرو سراويتنا خبتن غيرو حزبنا شعبيا تباهيلو بجت يخون ندادي كيركب غيرو تግራይ بحمشاي مسرع توريرا حدنتا تناغيعو تادي ابقارس هلونا استوهابو عيو وترو افصاصما زيرو نامصه نتمخت هلونا ندحريت مليسوم نحزب تግራይ عاوت كيدرر اب صلمتي مورال حزبنا نخرتم وردت ادريرنا طرتኛታት شعبيا تباهيلو مهايوم كيرخب غيروم حزبنا زعقورو ገንዘብ خيطقم نشعبيا بانكي اين خفتن يلو نحزبنا اطمي እዩ بمبال بمرير وقيسوم كيدانا امنم اب صحفو بعنتوبو ون تادسن اب سلطان كديب استغبرم اتوم بقدمي زنبرت نتግራይ اب مقتال ጉድለስ ስለ ዝነበሮም ንዑ እዩ አፍ ደገ ተኸፊትሉ ምስበለም ታዴ ሕዚን ሓላፊኡ ዘቀረበ ሪፖርት ፐርፌክት እዩ እታ ዝተረፈ ትግራይ መሊኡ ንቀትላ ድማ ስልጣኑ ተናውሕልሎም ታደሰ ዕዮ ወይ ድማ ተልእኹ ህዝቢ ትግራይ እዩ ወላ ሓንቲ ዘይፈጸመ እምበር ዕዮ አብይ አሕመድ ዓሊ ደኣ ልዕሊ ዝተባሃሎ ርሕቀት ከይዱ እኮ ፈጺሙ እዩ በለም መፍትሒሉ ዘቐመጦም 4 ነጥብታት አካል እዚ ትሕዝቶ ጽሑፍ እዮም ካብዚኦም ተሓደም በዓዶም ዘይደራደሩ ናይ መኸተ ሓይልታት ዘጣይሽዎ ብሄራዊ ናይ ሓድነት መንግስቲ ናሽናል ዩናይትድ ገቨርንመንት መስሪትካ ዓድኻ ምድሓን እዩ ይብል በኻላይ ደረጃ ድማ ሜዳና ንቀይር ይብል ኪዳነም እዚ ማለት ግዝያዊ ምምሕዳር ሜዳ ጸላኢ እዩ ሜዳ ትጋሩ ይኮነን ሜዳና ህዝብና እዩ ሐቀኛ ወያናይን ህዝባውን ቃርሲ ሙላዕ ብምባል ይመክር ሳልሳይሉ ዘቀመጠ ነጥቢ ትግራይ ካብ ጸለምቲ ባንዳታት ማለት መራሒኦም ታደሰ እዩ አጥሪኻ ማለት ወጊድካ ኣብ ቃልስ ህሉናና ሬብናን ሰሚርናን ህሉናና ምርግጋጽ ይብልሞ ብራብዓይ ብርክ ዘቀመጦ መፍትሒ ሐሳብ እቶም ዕኒኒ ዝብሉ ንመኸተ ግና እሙናት ውልቀ ሰባት ካብ ድሕር ሕዚ ዘይውዳዕ ዕኒኒዮም ክንጥብር እቲ ግዜ ዕድል ስለ ዘይህብ ከምኡ ክብሉ ዘይምፍቃድን ሕድሪ ሰማዕታት እስጢምና ምስ ህዝብናን ሰራዊትናን ወጊና ንቅድሚት ምግስጋስን እዩ ብምባል ኣብ መሪሕነት ታደሰ ተስፋ ካብ ዝቆረጸ መንፈሱ ዝብገስ ለበዋ አቅሪቦም ክቡራትን ክቡራንን ምሁር ፖለቲካዊ ሳይንስን ፍሉጥ ነቃፍን አብርሃ ደስታ ንታደሰ ወረደ ብዝጽሐፈሉ ምክረ ሐሳብ ትሕዝቶና ዜናና ክንዛዝም ከምዚ ይብል አብርሃ ደስታ ቅድሚ ናይ ፕሬዝደንት ስልጣን ካብ ተቀዳማይ ሚኒስተር ምቅባልካ ፌደራል መንግስቲ ክፍጽመን ዝግበአን ተግባራት ከም ቅድመ ኩነት አቅምጥ ስርሐይ በአግባቡ ንኽሰርሕ እዚአን ይፈጸመለይ ኢልካ ሕተት كي حاتتك ناي شومت دبداب بترحيسكا تمليسكا جن دحار فيدرال منغستي زين اي جبرن نيلكا اي تعقمكم زي سمعك يلن مس فيدرال منغست زلكا قداي بغنو ودي خمسة بريزيدنت تادسه ابي احمد زي حاتي تو غوديخون زي تفلت نغير يلن زينا بزي فتصام